الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. هذه إن شاء الله تعالى هي المحاضرة الأولى في شرح كتاب لمعة الاعتقاد للإمام الموفق أبي محمد عبد الله بن أحمد بن قدامة رحمه الله تبارك وتعالى. وقبل أن نشرع في المقصود ونتكلم عن الكتاب، هناك مقدمات هامة قبل الشروع في الكتاب لا بد منها. عندنا 4 مقدمات مهمة عايزين ننبه عليها حتى هذه المقدمات تمهد لنا الكلام في الكتاب ويحصل معها تصور مسائل الاعتقاد. المقدمة الأولى عن العقيدة. احنا دلوقتي بنتكلم في درس عن العقيدة السلفية، فعايزين نقف وقفة مع كلمة العقيدة ونقف وقفة أخرى مع كلمة السلفية. ما المقصود بالعقيدة؟ ثم ما المقصود بالعقيدة السلفية؟ ابتداء كلمة العقيدة، قال الإمام الفيومي في المصباح المنير: اعتقدت كذا عقدت عليه القلب، اعتقدت كذا عقدت عليه القلب والضمير، حتى قيل العقيدة ما يدين الإنسان به. يبقى من تعريف الإمام الفيومي صاحب كتاب المصباح المنير: العقيدة هي ما ينعقد القلب عليه، يبقى ما يدين الإنسان به ويعقد قلبه عليه من الاعتقادات. طيب، ظاهر هذا الكلام أن هذه العقيدة تشتمل على مباحث عدة، فقال: وهي تشتمل على كل ما ينعقد عليه القلب من أمور الدين. يبقى ظاهر كلام الإمام الفيومي أننا حينما نقول العقيدة الإسلامية أو العقيدة السلفية، فإن هذا يشتمل على كل ما ينعقد عليه القلب ويؤمن به الفؤاد من أمور الدين. خلاص كده؟ طيب، يبقى خلي بالك من نقطة مهمة، إن احنا إذا قلنا أن العقيدة هي كل ما ينعقد عليه القلب ويؤمن به الفؤاد من أمور الدين، فهل هذا يقتصر، خلي بالك من السؤال ده كويس جدا، هل هذا يقتصر على الأمور التي يذكرها العلماء في كتب العقيدة؟ احنا بنقول العقيدة هي ما ينعقد عليه القلب، خلاص كده؟ طيب، هل ما ينعقد عليه القلب من أمور الدين يقتصر على المباحث التي نجدها في كتب العقيدة؟ انت لو فتحت أي كتاب عقيدة هتلاقي أبواب، هتلاقي باب الأسماء والصفات، هتلاقي باب الإيمان، هتلاقي باب الصحابة، هتلاقي باب اليوم الآخر. طيب، هل هذه المسائل هي كل محتويات ومكونات العقيدة الإسلامية؟ حد يجاوب يا اخوانا. هل هذه المباحث التي تشتمل عليها كتب العقيدة هي كل مكونات العقيدة الإسلامية ولا بعض مكونات العقيدة الإسلامية؟ بعضها. طيب، لماذا اقتصر العلماء على هذه المباحث فقط دون غيرها من المباحث؟ في مباحث كثيرة جدا ينعقد عليها قلب المؤمن ويؤمن بها فؤاده، ولكن لا تشتمل عليها كتب العقيدة. لماذا؟ حد عارف؟ دي الأصول. حد عايز يقول حاجة تاني؟ طيب، ابتداء يا اخوانا لابد أن نعرف شيئا، أننا حينما نتحدث عن علم العقيدة فإن العلماء في هذه الكتب التي تختص بالعقيدة إنما يقتصروا على المباحث التي يحصل فيها الخلاف. خلي بالك، دي نقطة مهمة جدا، أن العلماء في كتب العقيدة لا يتناولون كل مباحث العقيدة أو كل ما ينبغي أن يشتمل عليه قلب المؤمن من الاعتقاد، لكنهم يبرزون المباحث التي حصل فيها الخلاف والتي انحرف فيها أقوام من المسلمين، فيبرزون هذه المباحث بالكلام عليها. يعني احنا مثلا لما نيجي في كتاب لمعة الاعتقاد هنلاقي ان المصنف أفرد نصف الكتاب تقريبا في الكلام على مسائل الصفات. طب اشمعنى تكلم المصنف على مسائل الصفات؟ لأن المصنف كان في القرن السابع، وهذا القرن كان يموج بالاعتقادات المخالفة، وأكثر المسائل التي كثر فيها المخالف هي مسائل الصفات، لذلك أكثر المصنف وأطال في الكلام عليها. هتجد برضو باب آخر عن باب القدر. طب اشمعنى باب القدر؟ لأنه كثر المخالف في باب القدر، ما بين قدرية وما بين جهمية وهكذا. خلاص كده؟ في باب الصحابة تجد أن المصنف تكلم عن باب الصحابة. طب لماذا اختص الصحابة بالكلام؟ ليه مثلا مش هتلاقي هنا، هقول لك حاجة لطيفة حتى تقرب ليك المعنى، ليه مش هتلاقي في أكثر كتب العقيدة فيش باب اسمه باب آل البيت؟ تلاقي في باب اسمه باب الصحابة وما فيش باب اسمه باب آل البيت. هتلاقي مثلا في كتب
في باب مثلا عن فضائل أبي بكر وعمر، ومش هتلاقي مثلا كتاب عن فضائل الحسن والحسين. اشمعنى؟ اشمعنى؟ ايه؟ ان المخالف فيها قل وكاد يندثر. النواصب الذين كانوا يكرهون آل البيت ويتدينون ويتعبدون بسبهم وكذا، هذا المذهب يكاد يندثر، قل أهله. فلذلك لم ينشغل كثير من المصنفين بالتنبيه على هذا المبحث، لأنه صار كالمسلم بين المسلمين. صار هذا المبحث ليس محل خلاف بين المسلمين، اللي هو ايه؟ فضل آل البيت. خلاص كل المسلمين يعتقدون في فضل آل البيت ويؤمنون بهذا. لكن الخلاف المستعد فين؟ في الصحابة، في مسألة الصحابة. الخلاف فيها مع مين؟ مع الروافض. خلاص كده الخلاف في مسألة الصحابة مع الروافض، لذلك نبهت عليها كتب العقيدة. فالمسألة الأولى التي أريد أن أنبه عليها أن كتب العقيدة تشتمل على المسائل الأمهات التي حصل فيها الخلاف، ولا يعني هذا أنها تشتمل على كل مسائل العقيدة، إلا فإن كل مسائل الدين التي ينبغي أن ينعقد عليها قلب المسلم ويؤمن بها فؤاده، هذه المسائل تدخل تحت مسمى الاعتقاد. خلاص كده؟ فأنت في كل آية من آيات القرآن معرض لمسألة من مسائل الإيه؟ من مسائل الاعتقاد. خلاص؟ وأصل هذا الدين هو معرفة الله تبارك وتعالى. خلاص؟ الله تبارك وتعالى قال إيه؟ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قال ابن جريج وغيره من المفسرين أي إلا ليعرفون، إلا ليعرفون. خلاص كده؟ فصارت معرفة الله تبارك وتعالى التي يصدق بها القلب والتي يؤمن بها، هذا هو أصل الدين الأكبر. هذا هو أصل الدين الإيه؟ هذا هو أصل الدين الأكبر. وأنت تقرأ في كل آية من آيات القرآن تتعرض لمبحث من مباحث العقيدة، وأنت تقرأ أي حديث من حديث النبي صلى الله عليه وسلم تتعرض لمبحث من مباحث إيه؟ العقيدة. خلاص؟ لكن كتب العقيدة التي ندرسها هنا تعنى بالمسائل التي حصل فيها الخلاف وكثر فيها المخالف، فينبهون على هذه المسائل حتى ينبهوك إلى الطريق الصحيح في هذه الاختلافات، وإلى القول الصائب ما بين هذه الأقوال المنحرفة. لذلك وسمى الكتاب إيه؟ لمعة الاعتقاد الهادي إلى سبيل الرشاد، إشارة إلى أن هناك سبل مختلفة، فهو سيدلك على السبيل الصحيح من بين هذه السبل. طيب هل هذه الطريقة صحيحة؟ أن العلماء يفردوا بعض المسائل من مسائل الاعتقاد حتى ينبهوا عليها ويصنفوا فيها، هل هذه طريقة صحيحة؟ الجواب نعم، هذه طريقة صحيحة لا شيء فيه. ويمكن أن يستدل على هذا بقول النبي عليه الصلاة والسلام كما في الصحيح: من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن عيسى عبد الله ورسوله. وأن عيسى عبد الله ورسوله. طيب السؤال هنا، لماذا اختص عيسى عليه السلام بالذكر؟ هو المفروض ان هو يعتقد في كل الانبياء انهم انبياء الله ورسل، انهم عباد الله ورسل، صح كده؟ طب لماذا اختص عيسى بالذكر؟ لان هذا هو محل خلاف كبير بين ملة المسلمين وملة النصارى، فاختص النبي عليه الصلاة والسلام حتى يكتمل ايمانك وتصح عقيدتك. لابد ان تعتقد ان عيسى عبد الله فقط؟ لا، لابد ان تعتقد ان موسى عبد الله ورسوله وان ابراهيم عبد الله ورسوله. لكن اختص عيسى بالذكر لأن عيسى عليه السلام هو محل خلاف كبير بين ملة المسلمين وملة النصارى. فما فيش حد مثلا كان بيأله إبراهيم عليه السلام، ولا في حد بيأله إدريس عليه السلام. لكن لما أله النصارى عيسى عليه السلام كان لا يتم الإيمان حتى يحصل إقرار بعبودية عيسى عليه السلام. فهذه الطريقة يمكن أن تدل لها بهذا الحديث، أنه لا بأس أن تفرد شيئا من مسائل الدين بالذكر لأنه حصل فيها الخلاف وكثر فيها الاشتباه، فيفرد هذه المسألة بالذكر حتى ينبه إلى الحق إلى الحق في هذه المسألة. لذلك حتى في بعض العصور كان بعض أهل العلم يدخلون في مسائل الاعتقاد مسائل من الفروع، مسائل من الفقه، مسائل عملية وليست مسائل علمية، يدخلونها في كتب الاعتقاد. لماذا؟ لأنها صارت هذه المسائل علم على أهل البدع، كما يعني نقل الإمام بدر الدين العيني عن الإمام أبي حنيفة، والبدر الدين العيني حنفي كما تعرفون، نقل عن الإمام أبي حنيفة أنه قال في شرائط السنة والجماعة، قال أن تفضل الشيخين وتحب الختنين وترى المسح على الخفين. أبو حنيفة بيقول حتى تكون من أهل السنة لابد أن تفضل الشيخين اللي هم مين؟ أبو بكر وعمر، وأن تحب الختنين اللي هم مين؟ عثمان وعلي، وترى المسح على الخفين. طب المسح على الخفين دي مسألة نظرية ولا مسألة عملية؟ مسألة عملية فقهية فروعية، لكن لماذا ذكرها هنا؟
ذكرها هنا لأنها صارت شعارا على الرافضة. الرافضة كانوا لا يرون في المسح على الخفين، فصاروا اختصوا بهذه المسألة ورفعوا الخلاف فيه. فلذلك أبو حنيفة نبه على أنك حتى تكون من أهل السنة لابد أن تخالفهم في هذه المسألة، ولا بد أن يكون شعارك فيها هو شعار أهل السنة، أن ترى المسح أن ترى المسح على الخفين. فيعني خلاصة الكلام هنا أن كتب العقيدة لا تشتمل على كل مسائل العقيدة، بل كل مسائل العقيدة هذه لا سبيل إلى حصرها، لأنها تشمل كل ما ينبغي أن ينعقد عليه قلب المسلم وأن يؤمن به، ولكن تشتمل على المسائل التي كثر فيها الخلاف واشتبهت واضطربت فيها الأقوال، فيصنف المصنف كتابا حتى يبين لك الحق في هذه الأقوال وحتى يهديك سبيل الرشاد فيها. طيب، تقرير الصحيح من مسائل العقيدة مسألة غاية في الأهمية. طب أين تكمن أهميتها؟ لماذا تكمن أهمية كبرى وعظمى في تحرير مسائل العقيدة وبيان الصواب فيها؟ لأن الخلاف غالبا في مسائل العقيدة هو ليس خلافا سائغا. الغالب على مسائل العقيدة أن الخلاف فيها ليس خلافا سائغا، وإنما يكون خلاف سنة وبدعة أو خلاف إيمان وكفر. يعني المخالف في العقيدة غالبا إما أن يكون خارجا عن ملة الإسلام بالكلية، وإما أن يكون خارجا عن السنة واقعا في فسق اعتقادي، لأن الفسق نوعان: فسق عملي اللي هو بيرتكب المحرمات العملية، وفسق اعتقادي اللي هو كمان يعتقد بمذهب الخوارج أو بمذهب المرجئة أو بمذهب الشيعة. هذا فسق هذا فسق عملي. فالخلاف في مسائل العقيدة غالبا يكون ليس خلافا سائغا، وإن كان هناك من مسائل العقيدة ما يكون الخلاف فيها سائغا. قل مثلا: هل رأى النبي عليه الصلاة والسلام ربه أم لم يره؟ خلاص، هذا خلاف سائغ بين أهل العلم. يعني ليس للذي يقول أنه رآه أن يبدع من يقول أنه لم يره. هل صالح البشر أفضل أم الملائكة؟ هذا خلاف سائغ بين أهل العلم. هناك من يقول أن الملائكة أفضل من صالح البشر، وهناك من يقول أن صالح البشر أفضل من الملائكة، فهذا خلاف سائغ. لكن هذا قليل في مسائل العقيدة. الغالب على مسائل العقيدة أن الخلاف فيها ليس خلافا سائغا، وإنما هو خلاف سنة وبدعة أو خلاف إيمان وكفر، هو خلاف بين الحق وبين الفسق أو الكفر في الاعتقاد. لذلك أنا هنقل هنا نص لطيف عن شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، ذكره الإمام عمر بن علي البزار في كتاب الأعلام العلية، يشير إلى هذا المعنى. يقول: هو ده كتاب في سيرة شيخ الإسلام ابن تيمية يسمى الأعلام العلية في سيرة شيخ الإسلام ابن تيمية. فيقول: ولقد أكثر أي شيخ الإسلام رضي الله عنه التصنيف في الأصول فضلا عن غيره من بقية العلوم. يعني شيخ الإسلام انصرفت همته إلى التصنيف في أصول الدين. كم مصنف لشيخ الإسلام في الفقه؟ قليل جدا، ممكن مصنف أو اثنين. حتى الفتاوى المجموعة دي ليست مصنفة لشيخ الإسلام، وإنما جمعت من فتاوى متناثرة له. فتصنيفات شيخ الإسلام في الفقه قليلة. وفي التفسير، هل كتب تفسيرا؟ لم يكتب تفسيرا، إنما جمع تفسيره. وفي النحو هل له شيء؟ يعني أكثر شيخ الإسلام رحمة الله تعالى عليه من التصنيف في أصول الدين. فعمر بن علي البزار يستشكل هذا، فسأل شيخ الإسلام. قال: فسألته عن سبب ذلك، ليه أنت ما بتصنفش شيء في الفروع كما تصنف في الأصول؟ قال: والتمست منه تأليف نص في الفقه يجمع اختياراته وترجيحاته ليكون عمدة في الإفتاء. فقال لي: ما معناه الفروع أمرها قريب؟ فروع الدين أمرها قريب. خلاص، واحد قرأ خلف الإمام، الثاني ما قرأش خلف الإمام، هذا خلاف سائر يسعى المسلم فيه أن يأخذ أن يقلد من يراه من أهل العلم. فقال: الفروع أمرها قريب، ومن قلد فيها أحدا من العلماء المقلدين جاز له العمل بقوله ما لم يتيقن خطأه. أما الأصول فإني رأيت أهل البدع والضلالات والأهواء كالمتفلسفة والباطنية والملاحدة والقائلين بوحدة الوجود والدهرية والقدرية والنصيرية والجهمية والحلولية والمعطلة والمجسمة والمشبهة والراوندية والكلابية والسليمية وغيرهم من أهل البدع قد تجاذبوا فيها بأزمة الضلال. وبان لي أن كثيرا منهم إنما قصد إبطال الشريعة المقدسة المحمدية الظاهرة العلية على كل دين، وأن جمهورهم أوقع الناس في التشكيك في أصول الدين، ولهذا قل أن سمعت أو رأيت معرضا عن الكتاب والسنة مقبلا على مقالاتهم إلا وقد تزندق وصار على غير يقين في دينه واعتقاده. فلما رأيت الأمر على ذلك بان لي أنه يجب على كل من يقدر على دفع شبههم وأباطيلهم وقطع حجتهم وأضاليلهم أن يبذل جهده ليكشف رذائلهم
ويزيف دلائلهم ذبا عن الملة الحنيفية والسنة الصحيحة الجليلة. يبقى علم من هذا أن تقرير مسائل العقيدة وبيان الصواب فيها ورد الشبه عنها هذه من أهم مسائل الدين، لأن الخلاف فيها غالبا لا يكون خلافا سائغا. هذا هو المبحث الأول الذي أردت التنبيه عليه. ألا يظنن أحد أن كتب العقيدة تشتمل على كل ما ينبغي اعتقاده، وإنما تشتمل على أمهات وأصول المسائل التي ينبغي اعتقادها، ولكن ينبه عليها العلماء لما فيها من الاختلاف والاضطراب ولما حصل لبعض المسلمين فيها من الانحراف. هذه المسألة المقدمة الأولى. المقدمة الثانية: ما المقصود بالعقيدة السلفية؟ طيب احنا دلوقتي تكلمنا عن العقيدة وفهمنا ما المقصود بالعقيدة. طيب احنا دلوقتي لما نقول العقيدة السلفية، ما المقصود بهذا الكلام؟ وما المقصود بقولنا السلف؟ قال الإمام السفاريني رحمه الله تبارك وتعالى في شرح منظومته: قال: المراد بمذهب السلف ما كان عليه الصحابة الكرام رضوان الله عليهم وأعيان التابعين لهم بإحسان وأتباعهم وأئمة الدين ممن شهد له بالإمامة وعرف عظم شأنه في الدين. طيب هو دلوقتي قال المقصود بالسلف هم الصحابة ثم من تبعهم على منهجهم. طب السؤال هنا يا أخوانا: هل المعيار في هذه الحالة هو معيار زمني أم معيار مسلكي منهجي؟ هتفهم حاجة؟ هتفهم السؤال؟ السؤال دلوقتي احنا دلوقتي بنقول أن عقيدة السلف هي عقيدة الصحابة ومن تبع الصحابة. طب السؤال دلوقتي: هل المعيار هنا معيار زمني؟ يعني هي عقيدة من وجد في هذا الزمان، بحيث مثلا ان احنا لو وجدنا مسألة لم يتكلم فيها الصحابة، يعني مسألة مثلا الصحابة يؤمنوا أن القرآن كلام الله، جه بعد كده الإمام أحمد في زمن آخر وقال القرآن كلام الله غير مخلوق، خلاص كده، هل نستطيع أن ننسب كلمة الإمام أحمد القرآن كلام الله غير مخلوق، هل نستطيع أن ننسب هذا إلى السلف؟ خلاص، والإمام أحمد ليس من الصحابة وليس حتى من التابعين وليس من تابع التابعين، بل الإمام أحمد أتى من تابع التابعين، خلاص كده. فهل يصح أن ننسب قول الإمام أحمد إلى عقيدة السلف؟ هل نصح أن ننسب شيئا نطق به الإمام مالك أو الإمام أبو حنيفة أو سفيان الثوري أو الإمام ابن عيينة إلى السلف؟ طب إن صح أن ننسب هذا إلى السلف أو إلى عقيدة السلف، طب هؤلاء ليسوا من الصحابة، خلاص كده. يبقى إيه المعيار هنا؟ وإن قلت المعيار منهجي مسلكي فقط وليس معيارا زمنيا، طب ليه بتقول الصحابة؟ طب ما تقول المعيار هو هو كل من أصاب الحق وخلاص، ما تقولش الصحابة. فهل المعيار يعتبر معيار زمني ولا المعيار هو معيار منهجي مسلكي؟ والجواب أن المعيار مركب منهما. فالمعيار أصلا هو معيار منهجي مسلكي، المعيار إلى عقيدة السلف والعقيدة الصحيحة هو معيار منهجي مسلكي. إيه المقصود بالمعيار المنهجي المسلكي؟ المقصود بعقيدة السلف هي العقيدة المترتبة على النظر الصحيح المجرد في نصوص الشرع. تاني يا أخوانا، إيه المقصود بعقيدة السلف؟ هم الذين نظروا في نصوص الشرع أولا نظرا صحيحا. يعني إيه نظرا صحيحا؟ يعني نظرا مستوفيا لأدواته، يعني اللي بينظر ده استوفى أدوات النظر، عنده من فهم اللغة وعنده من فهم الشرع وعنده من القدرة على تثبيت الأخبار ومعرفة الصحيح من غير الصحيح، فنظر فيها نظرا صحيحا. الأمر الثاني أنه نظرا مجردا عن الدوافع. خلي بالك، دي نقطة مهمة جدا، أنه حينما نظر في النصوص نظر في الدليل نظر الافتقار. احنا عندنا طريقتين للنظر في الدليل، هناك من ينظر في الدليل نظرة افتقار وهناك من ينظر في الدليل نظرة استظهار. حد فاهم حاجة؟ هناك من ينظر في الدليل نظرة افتقار وهناك من ينظر في الدليل نظرة استظهار. يعني ايه الكلام ده كله؟ أن ينظر في الدليل نظرة افتقار أي أنه ينظر في الدليل حتى يصل إلى الحق، أي أنه يفتقر إلى معرفة الحق فيبحث في الدليل حتى يصل إلى مقصوده. وهناك من ينظر في الدليل نظرة استظهار، يعني هو يعتقد قولا قد يكون هذا القول حقا أو باطلا، فينظر في الدليل حتى يستخرج اعتقاده منه، خلاص كده. لذلك انت تجد ان كثير من أهل البدع يستدلون على بدعهم من القرآن، الشيعة بيستدلوا على بدعهم من القرآن، الخوارج بيستدلوا على بدعهم من القرآن، خلاص كده. حتى النصارى، بعض النصارى يستدلوا على كفره من القرآن، تعالى القرآن عن ذلك. طب ايه القضية دي ازاي؟ لأنه ينظر إلى الدليل نظرة استظهار، هو عمال يدعبس في القرآن عشان يطلع ما يعتقد، عشان يستدل لما يرى حتى لو كان ما يراه هذا باطلا.
أما النظر الصحيح المجرد عن الدواخل هو الذي ينظر في الدليل نظرة إيه؟ ها؟ صايمين ولا إيه؟ نظرة افتقار، بيبحث عن الحق في الإيه؟ يبحث عن الحق في سناد الدليل. لذلك لا تجد أحدا من أهل البدع إلا وهو يكره بعض الأدلة. تلاقي في بعض الأدلة، عارف كان من كام سنة كده لما النصارى كانوا بيستدلوا على اعتقاداتهم من القرآن، واخد بالك؟ ففي آية طبعا عندهم مشكلة، لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح، لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث. فطلع أحد كبارهم وقال هذه الآية ألحقت في زمن عثمان. ليه؟ لأن هي الآية واقفة له، هو بيستدل بأدلة أخرى. طب الدليل ده هتعمل فيه إيه؟ واخد بالك؟ فقال لك دي إيه؟ دخلت في زمن عثمان. مفيش حد من أهل البدع ولا أهل الانحراف ولا أهل الكفر يستدل على كفر أو بدعته في القرآن إلا وهناك من الأدلة ما يكرهها ويريد أن يزيلها من القرآن. كما كان بعض أهل البدع حينما يمر على قول الله تبارك وتعالى وكلم الله موسى تكليما يقول لو استطعت أن أحكها لحككتها، لو أقدر أمسحها. خلاص كده. فالشاهد يا اخوانا أن ضابط عقيدة السلف أو العقيدة الصحيحة هي العقيدة المترتبة على النظر المجرد الصحيح. نظر صحيح استوفى أدوات النظر، ونظر مجرد يعني نظر بريء عن الدواخل. خلاص كده، نظر إيه؟ بريء عن الدواخل، مش معتقد بقى في قواعد عقلية فلسفية ويعرض عليها نصوص الكتاب والسنة وهكذا. خلاص كده. فاحنا قلنا إيه؟ طيب فين الزمن بقى هنا يا عم الشيخ؟ انت قلت هنا معيار منهجي، فين الزمن؟ المقصود بالزمن هنا يا اخوانا ان هذا الشرط تحقق اكثر ما تحقق في مين؟ ها؟ تاني السؤال تاني، انتوا نايمين. الشرط اللي احنا قلناه ده اللي هو النظر الصحيح المجرد، اكثر من تحقق فيهم هذا الشرط في مين؟ هل يعرف عن الصحابة خلاف في مسائل اصول الدين؟ هل يعرف ان الصحابة كانوا مختلفين في القدر، كانوا مختلفين في الايمان، كانوا مختلفين في الصفات؟ طب اشمعنى ما حصلش هذا الخلاف بين الصحابة؟ لأنهم استوفوا أدوات النظر واستوفوا صحة النظر وتجرده عن الدواخل. وحتى قيل بعض أهل العلم قال أن من حكمة الله جل وعلا في إنزال القرآن في جزيرة العرب أن العقل العربي كان عقلا فطريا صحيحا، ما كانش فيه لا فلسفة يونانية. أنت كان عندك الناحية دي الفلسفة اليونانية والناحية دي الفلسفة الفلسفة الشرقية الغنوصية. خلاص كده. العقل العربي كان عقلا فطريا صحيحا، كان مبرأ من هذين الفلسفتين. فلما نزل الوحي نزل على قلب خال فتمكن منه وصح النظر فيه، فكان نظر الصحابة إلى الشرع وإلى أدلة الشرع هو أصح النظر، وتحقق فيهم هذا المنهج الصحيح كما لم يتحقق في غيرهم. في غيره. يبقى أنا دلوقتي لما أقول إن المعيار عقيدة السلف هو معيار منهجي ولا هو معيار زمني؟ أقول لا، هو مركب منهما، هو أصلا معيار منهجي، لكن هذا المنهج أكثر ما تحقق فين؟ في عصر الصحابة. ثم بعد ذلك في عصر التابعين ابتدت تظهر البدع، لكن ظلت عقيدة أهل السنة وظل النظر السلفي الصحيح هو الغالب على عقائد الناس. وكانت البدعة مهجورة، وكانت البدعة على هامش الفكر الإسلامي. البدعة دي على هامش الفكر الإسلامي، أصحابها مرذولون من الناس، منبوذون، محدش يلتفت إليهم ولا يجالسهم. وكان أئمة السلف لا يرضون مناظرتهم. دي نقطة مهمة، بعض الناس بيشتبه عليه الأمر، يرى أن في آثار عن الإمام مالك وآثار عن سفيان بن عيينة وآثار عن عبد الله بن مبارك وغيرهم أنهم كانوا لا يرضون مناظرة أهل البدع ولا يرضون مجادلتهم، فيظن أن مجادلة أهل البدع خطأ. وبعض الناس كمان يضطرد مع هذا ويزري على أمثال شيخ الإسلام ابن تيمية الذين تصدروا لمناظرة أهل البدع وبيان خطئهم. لا، خلي بالك من النقطة، أن في عصر السلف كانت البدعة منزوية مرذولة منبوذة. حتى في عصر المعتزلة لما جاء المأمون ثم المعتصم ثم الواثق، كل هؤلاء اعتنقوا بدعة المعتزلة. هذه البدعة لم تعرف طريقها إلى قلوب الجماهير. ليه يا إخوانا؟ لأنها كان أهل البدع هؤلاء منبوذون، وأهل السنة كانوا ظاهرين، وكان الناس يتبعونه ويقتفون أثره. يعني أحمد بن حنبل هنشوف أحمد هيقول إيه، شوف علي بن المدينة هيقول إيه. خلاص كده. بعد ذلك لما ظهرت البدع خلاص وغلبت على الناس، احتاج أهل العلم إلى أن يبرزوا لمنابذة ومناظرة أهل البدع. فليس هذا اختلافا في المنهج، وليس هذا نقوصا عن طريقة السلف في ترك مناظرة أهل البدع، ولكن لكل مقام مقال. لما كانت البدعة منبوذة وقليلة ومرذولة، خلاص، طب أنا واحد زي الإمام مالك يناظر واحد من أهل البدع فيسمع الناس البدعة لم تطرق أسماعهم من قبل،
يعني الناس تسمع بدعة لم تطرق أسمعه من قبل. مش من الحكمة أن ملك يناظر إيه؟ رجل أهل البدع وأمر الدين قواما مواتيا، مفيش انحراف. لكن لما ظهر الانحراف وعمت البدع وصار أكثر الناس يعتقدون في هذه البدع، كان من المناسب أن يقوم أهل العلم ليفندوا هذه البدع ويبينوا زيفها. يعني أنت دلوقتي في هذا الزمن خلاص تناظر أهل البدع ولا على حسب. لو البدعة دي حاجة قول مهجور منبوذ ما حدش بيقوله، يبقى أنت إيه؟ أعرض عنه حتى يموت. لكن لو قول ظاهر والناس كلهم يعتقدونه أو أكثرهم يعتقدونه أو حتى يشتبه عليهم، يكون من الحكمة أن إيه؟ أن تتصدر أنت لهذا. طيب ما الدليل يا أخوانا على أن الصحابة قد تحقق فيهم هذا الشر وأن نظرهم في النصوص هو أصح النظر؟ ما الدليل؟ ها؟ تزكية الله تبارك وتعالى لهم في نصوص كثيرة. الله تبارك وتعالى زكاهم في نصوص كثيرة، والنبي عليه الصلاة والسلام زكاهم في نصوص كثيرة. حتى قال نبينا عليه الصلاة والسلام إنه من سيعش منكم بعدي فسيرى إيه؟ سيرى اختلافا كثيرا فعليكم بس سنتي بس لا وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعد. خلاص كده. وقال النبي عليه الصلاة والسلام أنا أمنة لأمتي وأصحابي، قال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي أمنة لأمتي، فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي إيه؟ أتى أمتي ما توعد. خلاص كده. فأصحاب النبي عليه الصلاة والسلام هم خير الناس، ولكن لا يقتصر الخيرية ولا تقتصر العقيدة الصحيحة إيه؟ عليهم، وإنما تشمل من تبعهم على طريقتهم. لذلك الله تبارك وتعالى قال إيه؟ والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، بس كده، والذين اتبعوهم بإحسان. يبقى خلي بالك، يبقى المعيار هنا ليس معيارا زمنيا محضا وليس معيارا إيه؟ مسلكيا محضا، ولكنه مركب منهم، ولكنه إيه؟ ولكنه مركب منهم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. هذا الكلام موجه لمن؟ للصحابة. قولوا خلاص كده، فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به إيه؟ فقد اهتدوا. والأدلة على ذلك إيه؟ كثيرة جدا، فيها تزكية الله تبارك وتعالى للصحابة وتزكية النبي عليه الصلاة والسلام إيه؟ لهم. قال ابن مسعود من كان منكم متأسيا فليتأسى بأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. ليه؟ قال فإنهم كانوا أبر هذه الأمة قلوبا. شوف بقى هنا المعيار الزمني والمسلكي مع بعض، ليس معيارا زمنيا محضا ولا مسلكيا محضا. هو معيار زمني أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام، لكن فقط لا، معيار مسلكي أيضا. قال لأنهم كانوا أبر هذه الأمة قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا وأحسنها حالا، قوما اختارهم الله تعالى لصحبة نبيه فاعرفوا لهم فضلهم واتبعوهم في آثارهم فإنهم كانوا إيه؟ على الهدى المستقيم. خلاص. ثم انتقل هذا المنهاج السليم إلى تلامذتهم، ولكن هذا الانتقال لم يشمل كل العصر التالي لهم. ظهرت البدع في العصر التالي لهم، ظهر الخوارج وظهر القدرية وظهر الشيعة في عصور في عصور التابعين، لكن كان الغالب على الناس إيه؟ هو مذهب أهل السنة والعقيدة السلفية الصحيحة. لذلك قال النبي عليه الصلاة والسلام خير القرون قرني ثم الذين يلونهم. ليه بقى الذين يلونهم؟ لأنه صارت العقيدة الصحيحة ظاهرة قاهرة في الناس، ولكن ظهرت الأقوال والبدع فلم يكونوا في الفضل كما كان الصحابة في الفضل. ثم الذين يلونهم بتقدم الزمن ظهرت البدع أكثر واشتهرت الانحرافات عن الدين أكثر، حتى جاءت الأزمان المتأخرة فصارت البدعة مشهورة حتى كادت السنة أن تصير بدعة في نظر الناس، والبدعة تصير سنة في نظر الناس. لذلك قال عباد بن عوام قال يوما لشريك بن عبد الله النخعي قال يا أبا عبد الله إن عندنا قوما من المعتزلة ينكرون هذه الأحاديث، أحاديث النزول والرؤية. قال شريك أما نحن فأخذنا ديننا عن أبناء التابعين عن الصحابة فهم عمن أخذوا. شوف بقى يبقى العقيدة الصحيحة دي صارت ظلت تتسلسل وتنتقل جيلا بعد جيل. يقول نحن أخذنا ديننا عن أبناء التابعين عن الصحابة، هم عمن أخذوا، هم ليس لهم سلف وليس لهم من سبقهم إلى أقوالهم. خلاص. أما نحن فأخذنا أقوالنا عن أبناء التابعين عن الصحابة. خلاص كده. طيب ما معالم هذا المنهج أو هذا المسلك الذي ذكرناه، بحيث من تحقق فيه هذه المعالم ومن اختصه الله تبارك وتعالى بهذا النظر الصحيح
نستطيع أن نطلق على قولها أن هذه هي عقيدة السلف، حتى لو لم يكن من الصحابة، حتى لو كان كالإمام أحمد أو كان كالإمام الشافعي أو كان محمد بن حسن الشيباني أو غيرهما من أهل العلم. ما هو الضابط أو ما هو ملامح هذا المنهج والمسلك الذي يحدد القول السلفي من القول الخلفي؟ خلاص كده. قال الشيخ المعلم اليماني رحمه الله تعالى، له كتاب رائع يسمى القائد في تصحيح العقائد. قال: باب في الفرق بين معدن الحق ومعدن الشبهات. ركز بقى في النقطة دي، ركز في النقطة دي كويس، لأن في هذا العصر أيضا ظهر بعض الناس يعني يشتبه عليه الفرق بين العقيدة السلفية وبين غيرها. خلاص يقول لك خلاص العقيدة السلفية ده اللي تكلم فيه الصحابة، طب مسألة لم يتكلم فيه الصحابة خلاص يبقى دي محل خلاف بين الناس، لا تجزم فيها بقول. يعني مثلا مسألة القرآن كلام الله مخلوق ولا غير مخلوق، هذه مسألة لم يتكلم فيها الصحابة، قالوا القرآن كلام الله خلاص. طب في ناس تاني يقول لك القرآن كلام الله مخلوق، وجي الإمام أحمد ومن معه قالوا القرآن كلام الله غير مخلوق خلاص. فيقول لك لا خلاص دي مسألة لم يتكلم فيها الصحابة، يبقى ليس للسلف فيها قول، لأن السلف اللي هم مين؟ الصحابة، هم دول اللي ربنا زكاهم، يبقى الأمر متوقف عند عند الصحابة. طب مسألة لم يتكلم فيها الصحابة وتكلم فيها من جاء بعدهم، لا يقول لك هذه ليست من العقيدة السلفية، ولا نوالي ولا نعادي عليه. ولا شك أن هذا قول باطل مخالف لإجماع أهل السنة، أن المعيار كما قلنا هو ليس معيارا زمنيا فقط، ولكنه معيار منهجي مسلكي. لكن بمرور الزمن يقل القدر من الناس الذي يحمل هذا المنهج الصحيح. يعني في عصر الصحابة كان كل الصحابة يحملون هذا المنهج الصحيح، بعد كده مثلا نتصور أن مثلا 70-80% يحملون هذا المنهج الصحيح، إلى أن أتى عصر الإمام أحمد صار الذين يحملون المنهج الصحيح أقل في القدر، إلى أن أتى عصر الموفق ابن قدامة، ثم بعد ذلك عصر ابن تيمية، طمت المسائل الاعتقادات أو العقائد الكلامية على الناس، وقل الذين يحملون المنهج أو العقيدة السلفية الصحيحة. قال الشيخ المعلمي رحمه الله: باب في الفرق بين معدن الحق ومعدن الشبهات. ما هو الضابط والفرق بين معدن الحق ومعدن الشبهات؟ قال: مآخذ العقيدة الإسلامية 4. مصادر النظر في العقيدة التي يستقي منها الناس معرفتهم بالعقيدة 4 مصادر: 2 سلفيان و2 خلفيان. في مصدران كان هذان المصدران هما المصدران الوحيدان عند السلف، ثم حدثت بعد ذلك مصادر أخرى. قال: سلفيان وهما الفطرة والشرع. شوف بقى الكلام ده مهم جدا ودقيق جدا. هو يقول أن السلف الأولون حينما كانوا يستقوا عقيدتهم لم يكن لهم إلا هذين المصدرين. هما؟ أول حاجة الشرع، الكتاب والسنة، هو الأصل في معرفة العقيدة واستقاء الصحيح من الباطل فيها. الأمر الثاني أنهم ينظرون في أدلة الشرع نظرا فطريا مجردا عن الدواخل. شوف دي اللي كنا بنقول عليها من شوية، أنهم ينظرون في أدلة الشرع نظرا فطريا مجردا عن الدواخل، لم أثر في دماغه بقى عقيدة شرقية ولا فلسفة يونانية ولا مبادئ كلامية ولا أي حاجة، ينظر فيها نظرا مجردا عن الدواخل خلاص، اللي هو النظر الفطري. فقال: 2 سلفيان وهما قال: وهما الفطرة والشرع. قال: و2 خلفيان وهما النظر العقلي المتعمق. يقصد بالنظر العقلي المتعمق؟ يقصد هو التفلسف وعلم الكلام الذي ذمه السلف والذي خالف الكتاب والسنة. قال: وهما النظر العقلي المتعمق والكشف الصوفي. خلاص كده يبقى احنا فهمنا يعني بقى العقيدة السلفية أو المنهج السلفي. هو العقيدة المترتبة على النظر الصحيح، المترتب على النظر المجرد الصحيح المبرأ عن الدواخل. دي نقطة مهمة جدا وسنضرب لها وسيأتي المثال عليها. ثم قال الشيخ المعلم اليماني رحمه الله: قال: ومن تدبر القرآن وتصفح السنة والتاريخ علم يقينا أنه لم يكن بين يدي السلف مأخذ يأخذون منه عقائدهم غير المأخذين السلفيين. ما كانش عندهم مصدر العقيدة إلا المصدرين دول اللي هم الفطرة والشرع، وأنهم كانوا بغاية الثقة بهما. وهنشوف بعد شوية إيه اللي حصل بعد ذلك في مذاهب المتكلمين، وكيف صار الشرع عندهم لا يصلح أن يستدل به على مسائل العقيدة الكبرى عند أهل الكلام. أما عند السلف هذا كان هو المصدر الأساسي في النظر العقدي، هو الشرع وأيضا الفطرة. قال: وأنهم كانوا بغاية الثقة بهما والرغبة عما عداهما، وإلى
ذلك دعاهم الشرع حتى لا تكاد تخلو آية من القرآن والحض على ذلك. هو يا إخوانا الله تبارك وتعالى حينما يأمرك بتدبر القرآن، لماذا تدبر القرآن؟ حتى تفهم الدين فهما صحيحا، حتى يحسن الاعتقاد ويصلح القلب وتحسن الأخلاق والأعمال والسلوكيات. خلاص؟ فأعظم مقاصد الدين هو إيه؟ أعظم مقاصد الدين هي العقيدة الصحيحة. فكيف يتصور أن القرآن لم يأتي مقررا لهذه العقيدة الصحيحة؟ كيف نتصور أن القرآن لم يأتي مقررا لهذه العقيدة الصحيحة، وأنه ليس المصدر الأساسي الذي نستقي منه العقيدة الصحيحة؟ كيف نتصور هذا؟ والنبي عليه الصلاة والسلام أنزل الله جل وعلا عليه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فإن لم يكن القرآن هدى في المسائل الاعتقادية والمسائل الأصولية ففي أي شيء يكون؟ أين يكون الهدى؟ لذلك قال ربنا جل وعلا: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. تعالوا نشوف شيخ الإسلام ابن تيمية ليه كلام لطيف جدا عن هذه الآية. يقول: وقد أخبر الله، شيخ الإسلام يقول في كتابه العقيدة، في كتابه الفتوى الحموية الكبرى، يقول: وقد أخبر الله بأنه أكمل له ولأمته دينه وأتم عليهم نعمته، محال مع هذا أو غيره أن يكون قد ترك باب الإيمان بالله والعلم به ملتبسا ومشتبها. خلي بالك، هو هنا بيرد على مين؟ بيرد على المذاهب الكلامية التي أتت بعد ذلك وقالت أن نصوص الشرع نصوص ظنية لا تصلح في الاستدلال بها على القطعيات العقلية. هكذا قال. خلاص، يبقى النص الشرعي ده نص إيه؟ نص ظني، ما ينفعش تستدل به في المسائل العقدية الكبرى. خلاص كده؟ طيب كيف يستقيم هذا والله تبارك وتعالى يقول: اليوم أكملت لكم دينكم؟ كيف يستقيم؟ إكمال الدين معنى ذلك أنه أتم أعظم مقصد من مقاصد الدين، وهي العقيدة العقيدة الصحيحة. فيقول شيخ الإسلام ابن تيمية: محال مع هذا أو غيره أن يكون قد ترك باب الإيمان بالله والعلم به ملتبسا مشتبها، ولم يميز بين ما يجب لله من الأسماء الحسنى والصفات العلى وما يجوز عليه ويمتنع عليه، فإن معرفة هذا هو أصل الدين وأساس الهداية. قال: وأفضل وأوجب ما اكتسبته القلوب وحصلته النفوس وأدركته العقول، فكيف يكون ذلك الكتاب وذلك الرسول وأفضل خلق الله بعد النبيين لم يحكموا هذا الباب اعتقادا وقولا؟ هذا أيضا رد على من؟ يقول لك مذهب السلف أسلم ومذهب الخلف إيه؟ أحكم. السلف لم يضبطوا ولم يحكموا مسائل الاعتقاد، لكن الخلف هم الذين أحكموا. يقول هو: طيب كيف هذا وهؤلاء أفضل الناس وأعلم الناس وأبر الناس قلوبا؟ يقول: ومن المحال أن يكون النبي عليه الصلاة والسلام قد علم أمته كل شيء حتى القراءة، أي حتى أحكام الاستنجاء وأحكام الخلاء. خلاص، وقال: تركتكم، أي النبي عليه الصلاة والسلام قال: تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وقال: ما بعث الله من نبي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه وينهاهم عن شر ما يعلمه، إلى آخر الأدلة في هذا المعنى. قال: ومحال مع تعليمهم كل شيء لهم فيه منفعة في الدين وإن دقت أن يترك تعليمهم ما يقولونه بألسنتهم ويعتقدونه في قلوبهم في ربهم ومعبودهم رب العالمين، الذي معرفته غاية المعارف وعبادته أشرف المقاصد والوصول إليه غاية المطالب، بل هذه خلاصة الدعوة النبوية وزبدة الرسالة الإلهية. فكيف يتوهم من في قلبه أدنى مسكة من إيمان وحكمة أنه لا يكون بيان هذا الباب قد وقع من الرسول صلى الله عليه وسلم على غاية التمام؟ ثم إذا كان قد وقع أذان ولا؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أيها الكرام، كنا نتكلم عن مسألة غاية في الأهمية. قلنا ما المقصود بالعقيدة السلفية؟ قلنا هناك معياران أو ضابطان: ضابط مسلكي منهجي وضابط آخر زمني. الضابط المسلكي المنهجي هي العقيدة المبنية على النظر الصحيح المجرد، نظر قد استوفى أدواته، وهو أيضا نظر مجرد من الدوافع. يعني لا يعرض الكتاب على السنة لا يعرض الكتاب والسنة على غيرهم، وإنما يعرض غيرهما عليهما، وينظر في الكتاب والسنة نظر الافتقار، ولا ينظر فيهما نظر الاستظهار. وقلنا
أن الله تبارك وتعالى قال إيه؟ اليوم أكملت لكم دينكم، فيستحيل مع هذا أن يكون الله تبارك وتعالى لم يبين المقاصد العظمى في الدين في إيه؟ في كتابه وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم وفي كلام إيه؟ وفي كلام أصحاب نبيه عليه الصلاة والسلام. فعلمنا أن الكتاب والسنة هما أصلان عظيمان يشتملان على مهمات الدين وأصول الاعتقاد الإيه؟ وأصول الاعتقاد الصحيح، وعليهما اعتمد الصحابة في معرفة مسائل أصول الدين، واعتمد عليهما أيضا أئمة السلف من التابعين ومن جاء بعدهم في كل زمان في كل زمان ومكان، لا يخلو من قائم لله جل وعلا من قائم الله جل وعلا بحجة، ولا يخلو ممن صح نظره في أدلة الشرع. خلاص كده؟ طيب، في قضية أخرى الشيخ هنا قال قال النظر الشرعي، يعني قال الشرع، وقال أيضا الفطرة، وقال الفطرة. فهذا يدل أيضا على أن أصل النظر الشرعي الصحيح في مسائل الاعتقاد هو النظر المبني على هو النظر المبني على الفطرة السليمة، هو النظر المبني على الفطرة السليمة. وأنا أقول لك هنا نصين يعني في منتهى اللطافة والجمال، ويؤدوا هذا المعنى الذي ذكره الشيخ، ويصدق المعنى الذي ذكره الشيخ المعلمي اليماني رحمه الله تبارك وتعالى. قال: وهو نص جاء عن يزيد بن هارون، وجاء عن محمد بن مسلم بن قعنبة القعنبي، الإمام القعنبي اللي هو شيخ الإمام شيخ الإمام مسلم. كلاهما كان يقول: من زعم أن الرحمن على العرش استوى على خلاف ما يقر في قلوب العامة فهو جهمي. شفت بقى بيقول من زعم أن الرحمن على العرش استوى على خلاف ما يقر في قلوب العامة فهو جهمي. يعني النظر في الشرع حتى يكون نظرا صحيحا يكون نظرا مبنيا على على الفطرة السليمة. فهو هنا لجأ إلى نظر العامة حينما لما يجي راجل كده عامي مثلا ليس ملوثا بعقيدة فلسفية ولا أصول كلامية، يقول لك يقول لك: يا عم الشيخ اسعى، ده ربنا بيقول اسعى يا عبد وانا اسعى معاك. أو يقول لك: يا عم الشيخ ده يد الله فوق الجماعة. هل يخطر في بال هذا الرجل تشبيه أو تمثيل أو تأويل أو تعطيل؟ ما يخطرش في بالك. لما أنت بتقرأ وتقول على المنبر: يا أخوانا قيموا الليل لأن الله يقول إن الله ينزل في الثلث الأخير من الليل، هل في حد من الجالسين يشكل عليه هذا الأمر؟ هل في حد من الجالسين يتصور نزول الله كنزول المخلوقين؟ هل في حد من الجالسين يقول لك: لا، الله منزه عن أن ينزل حتى لو كان نزولا يليق بجلاله؟ مفيش. فالنظر الفطري الصحيح يوصل إلى الحق في مسائل الاعتقاد. وقال عمر بن عبد العزيز أيضا لما سئل عن الأهواء قال: الزم دين الصبي في الكتاب. عمر بيقول الزم دين الصبي في الكتاب، الزم دين الصبي في الكتاب. حتى لو تعرفون جميعا، وإن شاء الله لعلنا سنذكر هذا، أن بعض المتكلمين لما جاء في آخر عمره قال: وددت لو أني أموت على عقائد عجائز نيسابور. يا ريتني أموت على العقيدة التي يعتقدوها العجائز في نيسابور. خلاص كده، الستات الكبار. هو يشير هنا إلى أي شيء؟ يشير إلى الفطرة السليمة المبرأة المجردة عن النظر الكلامي والنظر العقلي الخاطئ المذموم. خلاص كده. فقال: الزم دين الصبي في الكتاب والأعرابي والها عما سوى ذلك. يعني دعك من أي نظر يخالف النظر الفطرية النظر الفطري الصحيح. يبقى عرفنا من هذا الكلام يا اخوانا أننا لما نقول العقيدة السلفية أي هي العقيدة المرتبة على على النظر الصحيح المجرد عن الدواخل، وهي العقيدة المترتبة على، كما قال الشيخ المعلمي رحمه الله تعالى، على الشرع وعلى الفطرة. طيب، هنقول باختصار. طبعا احنا مش طريقتنا في الشرح هنا ان احنا يعني هنشرح مثلا مذاهب المتكلمين او نعرض الانحرافات والبدع الخارجه عن العقيده السلفيه، لكن من باب التنويه. طيب، العقائد المخالفه ايه اشكاليتها؟ كل العقائد المخالفه ما هو العقد الجامع الذي ينظم، او القاعده الكبرى التي تجمع كل العقائد المخالفه؟ انها اخلت بهذا الاصل. انها اخلت بهذا الاصل، أن نظرها في الشرع لم يكن نظرا مجردا، ونظرها في الأدلة وبحثها فيها لم يكن بحث افتقار، وإنما كان بحث استظهار. خلاص كده، وإنما كان بحث استظهار. لذلك أكثر عقائد المتكلمين الأشاعرة طبعا هم أقرب المتكلمين لأهل السنة، كتب الأشاعرة طافحة بهذا المعنى. هذا المعنى؟ يقولون أن أدلة الشرع أدلة ظنية لا يصح الاستدلال بها على العقلية. قسموا مسائل الاعتقاد إلى قسمين: قسم سموه العقليات وقسم سموه السمعيات.
أما العقليات هذه فهي المسائل التي في ظنهم أو في زعمهم التي تحتاج إلى قواطع العقل ولا يصح الاستدلال عليها بأدلة الشرع، لأن أدلة الشرع في ظنهم أدلة إيه؟ ظنية، يعني ظنية في ثبوتها وظنية في إيه؟ دلالتها، فلا يحصل منها اليقين. يعني يقول لك مثلا الدليل الشرعي الرحمن على العرش استوى، كلمة استوى دي يحتمل أن يراد بها ظاهرها، خلاص كده، اللي هو الارتفاع والعلو، ويحتمل أن يراد بها غير إيه؟ غير ظاهرها من المعاني المجازية. فإذا كانت ظنية خلاص فإحنا لا يصلح أن نستدل بها على المسائل العقلية القاطعة، زي وجود الله تبارك وتعالى وزي صفات الله جل وعلا، وأدخلوا مسألة الصفات في المسائل العقلية التي لا تصلح فيها الظنيات في زعمهم. طب ايه مسائل السمعيات؟ قال لك مسائل السمعيات بقى زي مسائل اليوم الاخر والجنه والنار وكذا. لذلك انت لما تاتي لو فتحت اي كتاب من كتب العقيده عند المتكلمين، للامام الغزالي مثلا او للامام الرازي او للامام الامدي او غيرهم من المتكلمين، هتجد ان الجزء الاول يتكلم في المسائل العقليه. ممكن تقرا مثلا 50 صفحه ممكن تلاقي ايه واحده، لو في بركه يعني في النصوص هتلاقي ايه، ممكن تلاقي ايه وحديث 50 60 100 صفحه. هتلاقي الآيات والأحاديث فين؟ هناك بقى في السمعيات، لما يجي يتكلم عن الجنة والنار يقعد يتكلم 100 صفحة عن الله تبارك وتعالى، إثبات وجود الله جل وعلا والكلام عن صفات الله تبارك وتعالى وكذا، ولا تجد في هذا آية أو حديث إلا ما نظر، إلا ما نظر. في حين إنك لو فتحت أي كتاب من كتب العقيدة السلفية، سواء كتاب متقدم أو كتاب متأخر، خلاص تجد أن لا تخلو، مش هقول صفحة بقى، لا تخلو ربع صفحة، لا يخلو سطر من أدلة من أدلة من دليل من أدلة الشرع. وبهذا يتبين لك الفرق الأساسي بين النظر السلفي وغيره من أنواع النظر، خلاص. وده بقى يخليني أعرج على نقطة مهمة برضه شبهة أثيرت هذه الأيام. طيب السؤال دلوقتي، الإمام أحمد ده مثلا معصوم؟ مش ممكن يخطئ؟ شيخ الإسلام ابن تيمية مش نسبت له أقوال في أصول الدين أنكرت عليه كقوله مثلا بفناء النار؟ طبعا شيخ الإسلام له قولان، في قول بفناء النار يعني وقول به بعدم فنائه. طيب على قول بفناء النار مش نسب إليه قول أنكر عليه وهو معصوم؟ خلاص. طيب المتكلم بيغلط وشيخ الإسلام بيغلط، خلاص كده، والإمام أحمد بيغلط والشافعي بيغلط، محدش من دول معصوم، والمتكلم برضه بيغلط. طب ليه أنت تقول إن ده سلفي وتقول إن ده خلفي وتقول إن ده متكلم وتقول إن ده على عقيدة الصحابة، مع إن ده بيغلط وده بيغلط؟ حتى لو ده غلط في مسألتين، ده غلط في 5، غلط في 6، مهم إن إن الاثنين بيغلطوا. طب ما الجواب على هذا يا اخوان؟ ما الجواب على هذا؟ حد سمع الشبهه دي قبل كده؟ عدت على حد قبل كده الشبهه دي؟ طيب ايه الجواب على هذا الكلام؟ شيخ الاسلام يا مولانا يعني يسير على طريقه الصحابه، مش شيخ الاسلام بقى، اي حد. شيخ الاسلام على ذلك يسير على طريقه السلف والصحابه في فهم النصوص ان نظره نظر مجرد ومبرر عن الدواخل. هو ما بيعرضش ادله الشرع على حاجه، ده هو بيعرض كل حاجه على ادله الشرع، فاذا اخطا يكون خطاه من قبل اي شيء؟ من قبل الخطا البشري، والإنسان بشر، الإنسان ده ليس معصوما عن الخطأ، خلاص كده. فالإنسان قد يخطئ، لكن خطأه هنا ليس لأنه عرض الكتاب والسنة على غيرهما، ليس لأنه استنبط وأخذ عقيدته من مصادر أجنبية عن الشرع، ولكنه أخطأ من قبل من قبل النظر من قبل الخطأ البشري الطبيعي. أي إنسان تكلم في 10 مسائل يخطئ في مسألة، يخطئ في مسألتين، ده أمر طبيعي، خلاص كده. لكن المتكلم بيغلط من قبل بيغلط من قبل النظر الأصولي. الأصول التي ينظر من خلالها إلى النصوص هي أصول مخالفة للنصوص مبينة له. وأنا أضرب لكم مثلا واحدا على هذا حتى لا يطول بنا الكلام في هذه النقطة. مسألة وجود الله تبارك وتعالى، المتكلمون لهم أدلة كثيرة على وجود الله تبارك وتعالى. طبعا هذه الأدلة أكثرها لا علاقة لها بما جاء في القرآن، خلاص كده. طيب أهم دليل عند المتكلمين في إثبات على وجود الله يا أخوانا ما يسمونه بدليل الحدوث. يعني إيه دليل الحدوث؟ يقول لك كل حادث لابد له من محدث. أي شيء مصنوع خلاص مسبوق بالحادث اللي هو مسبوق بالعدم، يعني ما كانش موجود بعد كده وجد، لابد له من محدث. طيب إيه الدليل على إن الشيء ده حادث؟ أنت بتقول كل حادث لابد له من محدث، والكون حادث، يبقى الكون لابد له من من محدث. طيب السؤال دلوقتي، ايه الدليل على ان الكون حادث؟ قال لك ما لا يخلو من الحوادث فهو حادث. عشان استدل عن الشيء ده حادث لابد تكون بتتجدد فيه الحوادث، خلاص كده. انت حادث، ايه الدليل انك حادث؟ ان انت بتتجدد فيك الحوادث، يعني انت بتتحرك وبتطلع وبتنزل
وبتجوع وبتعطش وبتتكلم بعد ما كنت ساكت، فايه تتجدد فيك الايه الحوادث. فكل ما لا يخلو من الحوادث فهو حادث، والكل لا يخلو من ايه من الحوادث. انت بتشوف النبات بيطلع والحيوان بيموت والانسان بيتولد، وحوادث بتحصل في الكون، يبقى الكون ده حادث. طيب هذا الدليل اتى به القرآن؟ اتى به السنة؟ لم تأتي به ايه الكتاب ولا السنة. طب ايه اللي ترتب على ذلك؟ بناء على هذا الدليل نفوا الصفات. قال لك ايه؟ انت دلوقتي بتقول ان الله تبارك وتعالى يتكلم اذا شاء ويحب من شاء من عباده، وان الله تبارك وتعالى يرضى، وان الله تبارك وتعالى ينزل في الثلث الاخير من الليل. هذه الاشياء تدل على ايه؟ على ان الله جل وعلا تحل فيه الحوادث. ما هو الله تبارك وتعالى نزل بعد ان لم يكن ايه نازلا، وتكلم بعد ان لم يكن متكلما، يبقى الله تبارك وتعالى تحل فيه الحوادث، وما تحل فيه الحوادث هو حادث. فنفى هذه الصفات وقال كل هذه الصفات مستحيلة على الله تبارك وتعالى، مستحيلة على الله تبارك وتعالى. ليه؟ لأن أنت لو أثبتت هذه الصفة هتثبت إيه؟ حلول الحوادث في ذات الله تبارك وتعالى، ولو أثبتت حلول الحوادث يبقى ربنا حادث، يبقى أنت أبطلت دليل الحدوث. فجعلوا الدليل الذي يدل على وجود الله يترتب عليه نفي الصفات، يترتب عليه إيه؟ نفي الصفات. طيب السؤال، هل هذا الدليل هو الذي استدل به القرآن على وجود الله تبارك وتعالى؟ مش هو ده الدليل اللي استدل به القرآن. أكثر دليل استدل به القرآن يا أخوانا هو دليل التعقيد. فلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت. هو دليل إيه؟ التعقيد. زي ما أنت كده حضرتك لو مثلا ماشي في صحراء ولقيت ساعة مرمية على الأرض بدون أي مقدمات نظرية ولا بدون احتجاج ولا بدون نظر، هتقول إيه؟ في حد عدى علينا. إيه دليلك إن في حد عدى علينا؟ في تعقيد، في شيء معقد قدامك. لو رحت في مكان مثلا ولقيت مثلا طعام مصنوع، طبخه معموله، طبق رز وطبق خضار وبتاع، هتقول ايه؟ ان في حد عدى هنا. ايه الدليل على ذلك؟ ان في تعقيد. فاعظم الادله التي استدل بها القران هو دليل الايه؟ التعقيد. وهذا الدليل منبني على مقدمات ضروريه، ما بتحتاجش ان انت ايه؟ تستدل عليه. ده انت مجرد ما ترى التعقيد امامك تستدل بذلك على ايه؟ على وجود صانع خلف هذا التعقيد. هقول لكم حاجه لطيفه جدا. الناس اللي هم بتوع علم الاناثه اللي هم بيسموه الانثروبولوجي، دول بيعملوا ايه؟ يمشي كده يدور في الكهوف والجبال وبتاع، يلاقي نقوش على الحيط، او يلاقي فخار مصنوع، او يلاقي مثلا طوب محطوط بشكل معين. يعمل ايه؟ يستدل بهذه الاثار على الحضارات السابقه. يقول لك كان في حضاره هنا في القرن الكذا قبل الميلاد، وهذه الحضاره كان من صفاتها كذا وكذا وكذا. خلاص كده؟ طب هو بيستدل على الحضارات دي بالايه؟ بأي قدر من التعقيد، أي قدر، حتى لو شوية نقوش كده على الحيط. طب مش احتمال تكون صدفة؟ لا مش احتمال. التعقيد يدل على الصانع. هذه ايه؟ هذه مقدمة ضرورية لا تحتاج إلى استدلال. يبقى هذه طريقة القرآن في الايه؟ في الاستدلال على وجود الله تبارك وتعالى، الاستدلال على وجود الله. هل يلزم من هذه الطريقة نفي الصفات؟ هل يلزم من هذه الطريقة اعتقاد باطل؟ شفت بقى؟ يبقى الأصل عند المتكلمين أنهم يخطئون من أصول دخيلة يعرضون عليها ايه؟ أدلة الشرع. انت جعلت هذه القاعدة هي ايه؟ قاطع عقلي، جعلتها قاطعا ايه؟ عقليا، تعرض عليه أدلة الشرع. خلاص كده؟ في حين ان اصلا هذا ليس ايه؟ هذا ليس امرا، هذا ليس قاطعا عقليا، بل هذا دليل لم يأتي به الكتاب ولم يأتي به السنة، وهو دليل باطل نحن في غنى عنه. خلاص كده؟ هذا دليل باطل ايه؟ نحن في غنى عن هذا الدليل، لأن الكتاب والسنة جاء بدليل ايه؟ جاء بدليل آخر. لذلك أنا أقول لكم الآن نص من كلام شيخ الإسلام ابن تيمية على هذه الطريقة، الذي يقولون أن هناك مسائل من مسائل الشرع تحتاج إلى القواطع العقلية ولا يصلح فيها إيه؟ المقدمات الظنية، ويجعلون أدلة الشرع مقدمات ظنية. تعال شوف شيخ الإسلام بيعلق على المسائل دي يقول إيه؟ يقول ثم المخالفون، برضه في الفتوى الحموية الكبرى، يقول ثم المخالفون للكتاب والسنة وسلف الأمة من المتأولين لهذا الباب في أمر مريج، يعني في أمر مختلط. مش انتوا بتقولوا الأصل عندكم القواطع العقلية؟ طيب يعني أبسط شرط للقاطع العقلي ده أن يكون إيه؟ أن يكون إيه؟ قاطع العقل، ده قاطع عقلي. أبسط شرط ليه أن يكون إيه يا أخوانا؟ متفق عليه، صح كده؟ ده قاطع عقلي. في حد هنا بيخالف ان الواحد زائد واحد يساوي 2؟ ده بنسميه قاطع عقلي. خلاص كده؟ فانتوا بتقولوا ان انتوا ايه؟ بتستدلوا بالقاطع العقلي. فيقول شيخ الاسلام، يقول ثم ان هؤلاء المخالفين للكتاب والسنه في امر مريج، اي في امر مختلط ملتبس. فان من ينكر الرؤيه، ينكر رؤيه الله تبارك وتعالى في الاخره، يزعم ان العقل يحيلها وانه مضطر فيها الى التاويل،
ومن يحيل أن لله علما وقدرة وأن يكون كلامه غير مخلوق ونحو ذلك يقول إن العقل أحال ذلك فاضطر إلى التأويل. من ينكر حقيقة حشر الأجساد، يعني من الفلاسفة من ينكر حشر الأجساد يوم القيامة يقول إن هذا أيضا هذا محال في العقل. فقال من ينكر حقيقة حشر الأجساد والأكل والشرب الحقيقي في الجنة يقول إن هذه كلها مجازات وخيالات، يقول يزعم أن العقل حال ذلك وأنه مضطر إلى التأويل. ومن يزعم أن الله ليس فوق العرش يزعم أن العقل حال ذلك وأنه مضطر إلى التأويل. ثم قال ويكفيك دلالا على فساد قول هؤلاء أنه ليس لواحد منهم قاعدة مستقرة فيما يحيله العقل. ده يجي المتفلسف يقول لك محال على العقل أن يكون هناك حشر الأجساد في الآخرة. يجي المعتزلي يقول لك محال على العقل أن نثبت لله جل وعلا علما وإرادة وقدرة. يجي الأشعري يقول لك لا، ده العلم والقدرة جائزين بس محال أنك تثبت النزول والاستواء والضحك وهكذا. كل منهم له قاعدة عقلية خاصة به، بل أبناء المذهب الواحد ممكن يختلفوا أصلا في مثل هذه القواعد العقلية، فخرجت هذه القواعد العقلية عن أن تكون قواعد عقلية قطعية. قال ويكفيك دليلا على فساد قول هؤلاء أنه ليس لواحد منهم قاعدة مستقرة مستمرة فيما يحيله العقل، بل منهم من يزعم أن العقل جوز وأوجب ما يدعي الآخر أن العقل أحاله. واحد يقول إن هذا واجب عقلي، العقل يوجب أن نثبت لله جل وعلا علما وقدرة، والثاني يقول العقل يحيل أن نثبت لله جل وعلا علما وقدرة. شايف التناقض؟ واحد يقول لك ده واجب عقلي. احنا عندنا العقليات ثلاثة: الواجب العقلي العقل يوجبه، وفي المحال العقلي العقل يحيله، وفي الممكن العقلي يعني هو ممكن في حكم العقل. فواحد في نفس المسألة واحد يقول لك هذا واجب عقلي والثاني يقول لك هذا محال عقلي. قال يا ليت شعري بأي عقل يوزن الكتاب والسنة. طب احنا نحط الكتاب والسنة على أي عقل؟ نوزن على عقل الفلاسفة ولا عقل المعتزلة ولا عقل الأشاعرة؟ قال يا ليت شعري بأي عقل يوزن الكتاب والسنة. فرضي الله عن الإمام مالك بن أنس حيث قال وكلما جاءنا رجل أجدل من رجل تركنا ما جاء به جبريل إلى محمد صلى الله عليه وسلم بجدل هؤلاء. كل ما يجي واحد لسانه أحسن من الثاني ويستطيع أن هو يقيم حجج عقلية باهتة أكثر من الثاني نسيب الكتاب والسنة ونروح له خلاص. فعلم من ذلك أن هذه الطريقة اللي هي عرض نصوص الكتاب والسنة على قواعد عقلية ليست مستقاة من الكتاب والسنة ولا معروفة فيهما، هذه طريقة هذه طريقة سقيمة. وأنا أختم الكلام في هذه معلش أنا طولت شوية في هذه المقدمة لأنها مهمة جدا وتغنينا عن كلام كثير بعد هذا. هختم الكلام في أقوال المتكلمين في آخر أعمالهم كما نقلها شيخ الإسلام ابن تيمية أيضا في الفتوى الحموية. قال وأنشد بعضهم، انتهى أمر بعضهم إلى أن قال لعمري لقد طفت المعاهد كلها. المتكلمين اللي ينظر في كتب المتكلمين يا أخوانا يجد أن الدليل العقلي الذي يذكره مثلا الرازي على أنه دليل قطعي يجي الآمدي ويقول وهذا دليل فاسد وهذا دليل ضعيف، والدليل العقلي الذي يعتمد عليه الغزالي قد يرده السبكي وهكذا. فيقول بعض المتكلمين في آخر عمره لعمري لقد طفت المعاهد كلها وسيرت طرفي بين تلك المعالم فلم أرى إلا واضعا كف حائر على ذقن أو قارعا سن نادم. وقال بعض رؤسائهم وهو الإمام الرازي في كتاب له يسمى أقسام اللذات وهو من آخر ما صنفه في حياته، فقال نهاية إقدام العقول عقال وأكثر سعي العالمين ضلال وأرواحنا في وحشة من جسومنا وغاية دنيانا أذى ووبال ولم نستفد من بحثنا طول عمرنا سوى أن جمعنا فيه قيل وقال. ولم نستفد من بحثنا طول عمرنا سوى أن جمعنا فيه قيل وقال. وقال أيضا الرازي كما نقل شيخ الإسلام ولقد تأملت الطرق الكلامية والمناهج الفلسفية فما رأيتها تشفي عليلا ولا تروي غليلا، كما سنرى بعد ذلك لما ندخل في مبحث الصفات. قال ورأيت أقرب الطرق طريقة القرآن، أقرأ في الإثبات الرحمن على العرش استوى إليه يصعد الكلم الطيب، وأقرأ في النفي ليس كمثله شيء ولا يحيطون به علما. قال ومن جرب مثل تجربتي عرف مثل معرفتي. ويقول الآخر منهم لقد خضت البحر الخضم وتركت أهل الإسلام وعلومهم وخضت في الذي نهوني عنه والآن إن لم يتداركني ربي برحمته فالويل لفلان وها أنا أموت على عقيدة أمي. هو ده اللي احنا كنا بنتكلم عنه، النظر الفطري النظر الفطري السليم في أدلة الشرع. أنا كده يعني انتهيت من هذه المقدمة الثانية وهي مقدمة معلش أنا أطلت فيها شوية لأنها مقدمة هامة جدا. الإقامة لسه طيب. حد ليه سؤال في المقدمة الأولى أو الثانية؟ أولى. مين أكبر علماء المتكلمين؟ إيه؟ مين أكبر المتكلمين؟
هي المتكلمون هؤلاء كلمة بتشمل عدة فرق، منها فرق خلاص ما بقتش موجودة دلوقتي، يعني ما بقتش موجودة بأشخاصها وإن كانت موجودة بأفكارها، زي الكلابية مثلا اللي هم أتباع محمد بن سعيد بن كلاب. لكن اللي موجود خلاص اللي هم الآن يعني أكثر الفرق المتكلمين الموجودة الآن هي فرقة الأشاعرة والماتريدية والمعتزلة، موجودون بأفكارهم وحاضرون بقوة يعني في ساحة الفكر الإسلامي، حاضرون بقوة ولكن ليسوا بشخوصهم. يعني ما فيش حد دلوقتي يقول أنا معتزلي أو في مكان معين للمعتزلة أو بتدرس في جامعة ما فيش. فالعقائد الكلامية الموجودة الآن هي عقيدة الأشاعرة والماتريدية وعقيدة المعتزلة. طبعا أكبر الأشاعرة المشهورون طبعا هو الإمام زي الإمام الرازي والإمام الغزالي والإمام الآمدي، وفي طبعا قبل ذلك الباقلاني والإمام أبو الحسن الأشعري نفسه إمام المذهب. خلاص كده. أما المعتزلة فمنهم مثلا عبد الجبار الهمداني وغيرهم يعني. معلش حضرتك اللي هو لفظ التعقيد. لفظ ايه؟ تعقيد. التعقيد؟ مش عارف يعني ايه التعقيد؟ هو يعني زي ما قلنا مثلا انت دلوقتي لما تلاقي مثلا حجارة مرصوصة بشكل معين خلاص كده، فهذا الشكل صار ايه؟ صار فيه قدر من التعقيد، يعني فيه قدر من الإحكام، يعني مش شيء بسيط غير مثلا تلاقي حجارة مرمية. واخد بالك؟ لو لقيت حجارة مرمية يبقى هذا ايه؟ هذا شكل ليس معقدا، ليس مركبا، ليس فيه صنع، ليس فيه فعل لايه؟ ليس فيه إرادة لفعل في هذا الشيء. غير لما تلاقي مثلا حجارة مبنية في شكل بيت، يبقى فيه هنا قدر من ايه؟ من التعقيد. زي ما الله تبارك قال أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. ليه هو بيقول أفلا ينظرون إلى الإبل؟ يعني لما في صنعة الإبل من ايه؟ من الإعجاز والجمال، هو ده التعقيد. خلاص كده. فالتعقيد المقصود ان هو قدر من الصنع يدل قطعا في ضرورة العقل انه لابد له من ايه؟ من صانع، من خالق. خلاص. لذلك احنا قلنا الناس اللي هم بتوع الانثروبولوجي دول لما بيجي يحتجوا على الحضارات القديمة، في حد فيهم لما بيبص كده مثلا للنقوش الموجودة على الحيطان، في حد بيقعد يقول يا ترى هو ده صنع الصدفة ولا صنع الإنسان؟ حد بيفكر في ده؟ يبقى دي مقدمة ضرورية لا تحتاج إلى إثبات، أن التعقيد قدر من التعقيد. يعني التعقيد مقصود به نظام، في نوع من النظام، أي قدر من النظام يدل على إيه؟ على أن هناك إرادة تقف خلف هذا النظام. فما بالنا بنظام الخلق الذي لا يضاهيه نظام أبدا من صنع. يعني الإنسان الآن شوف الإنسان بقاله سنوات طويلة جدا جدا بيتقدم في المعارف وفي العلوم وكذا وكذا وكذا، ومع ذلك لا يبلغ شيء مما صنعه الإنسان شيء مما صنعه الله تعالى. دلوقتي غاية المنى لما واحد رجله بتقطع ولا حاجة يعملوا له رجل إيه؟ يعني قريبة من السليمة، أقصى حاجة هم بيحلموا بيها إن هم يحاولوا يوصلوها له وبتاعه بحيث إن هي تقربوا شوية من السليمة. خلاص. فكل ما صنعه الإنسان في كل هذه العصور لا يصل شيئا إلى ما صنعه الله تبارك وتعالى. فهذا أعظم دليل على إيه؟ على وجود الله تبارك وتعالى. أما دليل الحدوث الذي ذكره المتكلمون أنت في حاجة إليه؟ أنت في غنى إيه؟ في غنى عن دليل الحدوث. لذلك أكثر الأئمة، ودي أختم بها الكلام عشان القمر، أكثر الأئمة في احتجاجهم على وجود الله جل وعلا أعظم الأدلة التي يحتج بها ودليل الإيه؟ التعقيد. عارفين قصة أبو حنيفة لما جاله بعض الناس قال له إحنا ملاحدة لا نؤمن بالله، قال إني وجدت سفينة تحط رحالها وتذهب وتجيء في البحر وبتاع وليس لها قائد. قالوا له أمجنون أنت؟ فقالوا أنا مجنون بل أنتم المجانين، ترون هذا الكون بما فيه من كذا وكذا وكذا وتظنون أن ليس له خالق. يبقى هو الدليل، يبقى الدليل إيه هنا؟ التعقيد والإحكام والنظام. نكمل بعد الصلاة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد انتهينا من المقدمة الثانية التي كنا نتحدث فيها عن ما المقصود بالعقيدة السلفية وما هو النهج الصحيح الذي تؤخذ به العقيدة وتستنبط منه. وأهم ما كنت أريد أن أنبه عليه في هذا أننا حتى لو قلنا أن أي واحد من السلف كالإمام أحمد أو كغيره من السلف الصالح أنه لو أخطأ فإن خطأه لا يكون من قبل أصول باطلة مخالفة للكتاب والسنة، وإنما يكون خطأه من قبل الخطأ البشري الذي لو زال هذا السهو زال الخطأ، بخلاف غيره فإنه إنما يخطئ لأنه يعتقد ويعتنق أصولا باطلة مخالفة للكتاب والسنة لا يزول الخطأ إلا بزوال هذه الأصول. وضربنا مثلا على ذلك، بينا كيف أن
الدليل الذي استدل به المتكلمون على وجود الله تبارك وتعالى أدى بهم إلى أنهم عطلوا أكثر الصفات الفعلية الاختيارية، لأنها في زعمهم تجعل أو يلزم منها حلول الحوادث في ذات الله جل وعلا، والله منزه عن عن الحوادث كما قال. وأيضا مثلا يعني من باب ضرب المثل علو الله تبارك وتعالى، الأدلة على علو الله جل وعلا من الشرع ومن الفطرة لا تنحصر. يعني أنا أظن أن ليس هناك صفة تكاثرت أدلتها كصفة العلو. كل الآيات والأحاديث التي آمنتم من في السماء إليه يصعد الكلم الطيب يا جاري أين الله في السماء، أدلة كثيرة جدا. والفطرة، الراجل العادي خالص اللي هو لا يعتنق مذهب كلامي ولا يعرف عقيدة سلفية من خلفية، لما يجي يدعي بيعمل إيه؟ يا رب، يعمل كده خلاص كده. يبقى تكاثرت وتواترت أدلة الشرع والعقل على أن الله تبارك وتعالى عال على خلقه مستوى على عرشه. طيب المتكلمين بيعملوا إيه مع الصفة دي؟ بينكروا، يقول لك لا، الله تبارك وتعالى ليس داخل العالم وليس خارجه وليس في جهته. طب ليه يا عم انت بتنكر كل الآيات دي؟ هتروح من ربنا في الآيات دي كلها؟ يقول لك لا، لأن العلو جهة والجهة مخلوقة. خلاص كده. فانت لو اثبتت لله جل وعلا الجهه يبقى انت اثبتت ان الله تبارك وتعالى ايه؟ في جهه مخلوقه، والله خالق ايه؟ منزه عن جهه المخلوق. خلاص. ابتداء نحن نقول ايه؟ ان انت اجعل نصوص الشرع هي الاصل، وبعد ذلك ايه؟ افهم على وفق هذه الايه؟ النصوص. طبعا رد عليهم اهل السنه بردود كثيره، قالوا ماذا تريدون بالجهه؟ ان اردتم الجهه المخلوقه فاننا لا نثبت لله جل وعلا جهه المخلوق، لان الله جل وعلا هو خالق المكان والزمان. ولكن إن أردتم بالجهة أنها العلو، أي أن الله تبارك وتعالى بائن من خلقه، أي أنه ليس في الوجود إلا الخالق والمخلوق، فحيث ينتهي المخلوق فثم الخالق، فهذا هو ما نقول به، وهذا هو ما نطقت به نصوص الشرع، وهذا هو ما تدل عليه الفطرة السليمة. فما الداعي لإنكار هذا؟ القاعدة التي تذكرونها هذه ليست قاطعا عقليا كما تظنون، بل إنها شبهة عقلية متهافته لا قيمة لها. لأن نحن لا نثبت لله جل وعلا جهة مخلوقة، وإنما نثبت أن الله تبارك وتعالى بائن من خلقه مستو على عرشه، فلا يحل في خلقه ولا يحل خلقه فيه، وهذا ليس فيه محال عقلي، بل هو موافق للعقل السليم وموافق للفطر. ده دليل للفرق بين النظر السلفي الذي تترتب عليه العقيدة السلفية الصحيحة وبين النظر الكلامي البدعي الذي ذمه العلماء. طيب في نقطة برضو أخرى، مقدمة الثالثة أريد أن ننبه عليها، أننا نقول النقل والعقل، فنبين بين الأدلة النقلية والأدلة العقلية. خلاص كده. يبقى دايما يقول لك إيه؟ النقل والعقل، النقل والعقل. هذا يلزم منه أن النقل خال عن الأدلة العقلية. يعني أنا دلوقتي لما أجي أستدل على بالكتاب والسنة، ركز في دي مهمة جدا. بعض الناس يظن أنني حينما أستدل بالكتاب والسنة لا يصلح أن أستدل بالكتاب والسنة إلا على المقر بهم. يجي نتناقش مسألة فتقول له يقول لك يا عم أنت تستدل بالآية، الآية دي على واحد مثلا ملحد، ولا تستدل بهذه الآية على واحد مش مقر أصلا بالكتاب والسنة؟ فيقول إيه؟ أن الكتاب والسنة لا يصلح الاستدلال بهما إلا على الإيه؟ على المقر بهما، لكن المقر ما ينفعش تستدل عليه الأدلة النقلية، لابد من الأدلة الإيه؟ العقلية. وهذا باطل. ليه يا أخوانا باطل؟ إيه الرد على هذا الكلام؟ حد يقول كده، حد شغل مخه يقول، ما يخافش، لا تخف من الخطأ. قول. طب ازاي الرسول بيستدل بالقرآن على الكفار ودول اصلا مش مقرين بالقرآن؟ ازاي بقى؟ ما انت قول لي انت، رد انت بقى ازاي. الله يفتح عليك، الله يفتح عليك. ان القرآن اتى باحسن وجوه الاستدلال العقلي. مش احنا ذكرنا الان ان افضل وسيله في الاستدلال على وجود الله هي دليل الايه؟ دليل التعقيد. دليل، بعض الناس ما فهمش يعني ايه دليل التعقيد. دليل التعقيد مقصود به يعني دليل التركيب، دليل النظام. خلاص كده. زي ايه؟ فلا ينظرون الابل كيف خلقت. الذي ينظر الى خلق الابل وما فيها من الاحكام والابداع لابد ان يقر بان لها ايه؟ بان لها صانع. هو ده المقصود بدليل التعقيد. هذا الدليل هو اكثر ما جاء به في القرآن على الاستدلال على وجود الله جل وعلا، والذي يجرد النظر يعرف ان هذا الدليل هو اقوى واهم الادله في الاستدلال على وجود الله تبارك وتعالى. لذلك تجد كثيرا من مثلا العلماء اللي هم علماء الطبيعه وعلماء الفلك وكذا، يعني قد يكون جاحدا لوجود الله تبارك وتعالى، ثم لما يتعمق في العلم ويرى الإحكام في الخلق
يقر بوجود الله تبارك وتعالى. ليه؟ دليل التعقيد، دليل النظام، دليل التركيب، أنه يستحيل أن يكون هذا التعقيد والنظام والتركيب مجرد عن الخالق والصانع. خلاص كده؟ فالقرآن أو النقل أتى بأعظم وأوجه الأدلة العقلية. فأنا أستدل بالقرآن على المقر به كدليل نقلي، ألزمه مثلا بفضل الصحابة. أتكلم مع واحد شيعي مثلا مقر بالقرآن، ألزمه بفضل الصحابة من القرآن مثلا. خلاص كده؟ أتكلم مع واحد مثلا معتزلي ينكر شيئا، لكن ممكن أستدل بها على المنكر ليس لأنه يقر به، لا، لأنه يشتمل على أدلة عقلية. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: قال فإنه وإن كان يظن طوائف من المتكلمين والمتفلسفة أن الشرع إنما يدل بطريق الخبر الصادق فدلالته موقوفة على العلم بصدق المخبر. يعني الشرع بيدل على إيه؟ بيدل للذي يقر بصدق المخبر، للذي يقر بأن هذا من عند الله جل وعلا. لو مش مقر إنه من عند الله يبقى ما ينفعش تدل به، يقول لك دي أدلة نقلية وليست أدلة عقلية. فقال: ويجعلون ما ينبني على صدق المخبر معقولات محضة. يقول لك يبقى ده الاستدلال بالقرآن ينبني على صدق المخبر، يبقى احنا لازم أولا نستدل على صدق المخبر اللي هو صدق النبي عليه الصلاة والسلام، ومش هنستطيع نستدل على صدق المخبر إلا بالمعقولات المحضة. يبقى القرآن ملوش أي وجود في هذه المرحلة، مرحلة استدلال على إيه؟ على وجود الله وعلى صدق النبي عليه الصلاة والسلام. القرآن ملوش وجود في هذه المرحلة. قال: فقد غلطوا في ذلك غلطا عظيما، بل الأمر ما عليه سلف الأمة وأئمتها من أن الله بين من الأدلة العقلية التي يحتاج إليها في العلم بذلك ما لا يقدر أحد قدره. مش حد عارف قيمة يقصد هؤلاء المتكلمين يعني. قال: ونهاية ما يذكرونه جاء القرآن بخلاصته على أحسن وجه. يعني أكثر ما يذكرونه من أدلة عقلية، منها أدلة باطلة لم يأتي بها القرآن، ومنها أدلة صحيحة أتى القرآن بتقريرها على أحسن وجه وبأخسر عبارة. كما مثلا في قوله تعالى: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. يستدل الله جل وعلا على من ينكر، يقول: أنت الآن مخلوق. خلاص، في 3 احتمالات: أن تكون خلقت من غير شيء، خلقتك الصدفة العمياء، وقلنا أن هذا قول باطل والعقل يشهد ضرورة ببطلان. زي ما احنا قلنا كده، لما انت بتروح في مكان لقيت ساعة مرمية هتعرف ان في بني آدم هنا. فأم خلقوا من غير شيء هذا باطل، أم هم الخالقون أم خلقوا أنفسهم هذا أيضا باطل. فتعين الاحتمال الثالث أنه خلقهم إله كامل العلم تام القدرة وهو الله تبارك وتعالى. فهذا دليل عقلي احتوى عليه إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، كما أن آدم وجد من غير أب ولا أم ولم يقتضي هذا أن يكون آدم إلها، فعيسى وجد من غير أم ولا يقتضي ولا يلزم من هذا أن يكون عيسى إله. يا هذه المعجزة لا تقتضي الألوهية، لأنها حصلت معجزة أقوى منها بإقرارنا وإقراركم ولم تقتضي الألوهية. يبقى ده دليل عقلي ولا لا؟ في أجمل من كده وأقوى من كده وهكذا. طيب، ده يجرنا إلى مقدمة أخرى. بعض الناس بيظن ان احنا لما بنتكلم على المتكلمين وبنرد على كلامهم اننا نذم الاستدلال العقلي من حيث هو، ونذل الاحتجاج والجدال العقلي من حيث هو، وهذا ايضا خطأ. يبقى احنا عندنا عندنا طرفين وسط. عندنا حد يعني يعتقد ويظن ان الادله النقليه دي لا تعلق لها بالعقل والاحتجاج والنظر. واحد تاني بيذم الاستدلال العقلي ايا كان وجه هذا الاستدلال، صحيحا كان او خطأ. يقول شيخ الإسلام: والسلف لم يذموا جنس الكلام. خلي بالك، السلف لما ذموا الكلام والمتكلمين، وقال الشافعي: حكمي في أهل الكلام أن يضربوا بالجريد والنعال وكذا وكذا، هذا ليس ذما لأصل الكلام والجدل العقلي، لا، ده هذا ذم للكلام الباطل مخالف الكتاب والسنة. قال: والسلف لم يذموا جنس الكلام فإن كل آدمي يتكلم. انت وانت في حياتك العادية بتتكلم وتستدل بأدلة عقلية على المخالف في شغلك في بيتك في هكذا. قال: فإن كل آدمي يتكلم، ولا ذم الاستدلال والنظر والجدل الذي أمر الله به ورسوله. الله تعالى قال: وجادلوا أهل الكتاب ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. خلاص، يبقى أمر هنا بالجدل. قال: الذي أمر به الله ورسوله، والاستدلال بما بينه الله ورسوله، بل ولا ذم كلاما وحق.
حتى ما جاء به المتكلمون وهو من جنس الحق لم يذم ولم يقصدوا هذا بالذم. امال ذموا ايه؟ قال بل ذموا الكلام الباطل، من جنس بقى ايه؟ دليل الحدوث اللي احنا ذكرناه من شويه، اللي هو يسلطه الكتاب على الكتاب والسنه ويبطل به دلاله الكتاب والايه والسنه. قال بل ذموا الكلام الباطل المخالف للكتاب والسنه وهو المخالف للعقل ايضا وهو الباطل، فالكلام الذي ذمه السلف هو الكلام الباطل وهو المخالف للشرع والعقل. قال واعلم ان اهل الحق لا يطعنون في جنس الادله العقليه. دي مهمه جدا. بعض الناس يجي مثلا يلاقي كتاب مثلا محتوي على بعض الادله العقليه يقول لك ده كلام سفسطه. بل بعض الناس من عجيب الامر يعني، بعض الناس ازرع على شيخ الاسلام ابن تيميه نفسه. بعض الناس يزري من الناس اللي هم بيدعوا السلفيه وكذا، يزري على شيخ الاسلام ابن تيميه ويحط من قدره ويحذر من كتب شيخ الاسلام، يقول لك لانها كتب اشتملت على كلام وجدل وكذا وهذا يخالف منهج السلف الذين، كل هذا طبعا ايه؟ كل هذا باطل وخطأ. قال واعلم ان اهل الحق لا يطعنون في جنس الادله العقليه ولا فيما علم العقل صحته، وانما يطعنون فيما يدعي المعارض انه يخالف الكتاب والسنه، وليس في ذلك ولله الحمد، اي ليس في هذه الادله التي يزعمون انها ادله عقليه تخالف الكتاب والسنه، فليس في ذلك ولله الحمد دليل صحيح في نفس الامر، ولا دليل مقبول عند عامه العقلاء، ولا دليل لم يقدح فيه بالعقل. أكثر الأدلة اللي هم بيقولوا أدلة عقلية ويعرضوا عليها الكتاب والسنة من بني جلدتهم من المتكلمين أنفسهم من يطعن في هذه الأدلة ويرد عليها كما ذكرنا إيه؟ كما ذكرنا ذلك. طيب المقدمة الأخيرة، أنا يعني اختصرت بعض الكلام عشان الوقت. المقدمة الأخيرة إن هم بيقولوا عقيدة السلف دي عقيدة الحنابلة. خلاص كده؟ يقول إيه؟ دي عقيدة الحنابلة خلافا لعقيدة الجمهور. هل هذا الكلام صحيح؟ ينفع ان احنا نقول ان العقيده السلفيه هذه عقيده الحنابلة؟ طبعا ده كان زمان، كان ايه زمان يقول عليك عقيده الحنابلة عشان يشنع عليك. بعد مرور الوقت بقى موضوع الحنابلة ده مش بيشنع قوي، لان الامام احمد امام اهل السنه والناس يعظمونه، يقول لك العقيده الوهابيه. كل ده ايه؟ كل ده من باب التشنيع عليك في ايه؟ في هذه العقيده. قال شيخ الاسلام ابن تيميه قال ليس للحنبليه قول انفردوا به عن غيرهم من اهل السنه. الحنابلة لم ينفردوا بقول من الأقوال في العقيدة تخالف جماهير أهل السنة. قال بل كل ما يقولونه قد قاله غيرهم من طوائف أهل السنة. لم يخالف الحنابلة مثلا، عقيدة الحنابلة هي عقيدة الشافعي، هي عقيدة مالك، هي عقيدة أبي حنيفة، هي عقيدة السلف الصالح وأهل السنة. قال ومذهب أهل السنة مذهب قديم معروف قبل أن يخلق الله أبا حنيفة ومالكا والشافعية وأحمد، فإنه مذهب الصحابة الذين تلقوه عن نبيهم صلى الله عليه وسلم. قال وأحمد وإن كان اشتهر بإمامة السنة والصبر في المحنة فليس ذلك لأنه فرض بقول أو ابتدع قولا، بل لأن السنة التي كانت موجودة معروفة قبله علمها ودعا إليها وصبر على من امتحنه ليفارقها، وكان الأئمة قبله قد ماتوا قبل المحنة. موقف الإمام أحمد في المحنة والذي جعله إماما لأهل السنة ليس لأنه اختص بقول أو اخترع قولا لم يسبق إليه. والذي ينظر، وهذا أمر طبعا يطول شرحه، لكن الذي ينظر في تراجم العلماء يرى أن أتباع أهل السنة من كل المذاهب، يعني أعظم الكتب التي صنفت في رد أهل البدع والرد على المتكلمين، من أعظم هذه الكتب صنفها الشافعي. يعني الإمام مثلا الإسماعيلي له عقيدة، كتاب في عقيدة السلفية، كتاب جليل، هو صغير وهو شافعي. الإمام الحميدي له كتاب في العقيدة السلفية وهو شافعي. الإمام أبو إسماعيل الصابوني من أفضل ما ألف في العقيدة السلفية عقيدة السلف وأصحاب الحديث، الإمام أبو إسماعيل الصابوني وهو شافعي. الإمام عثمان بن سعيد الدارمي اللي احنا هنقرأ بعضا من كتابه لو الوقت سمح لنا، خلاص، كان أيضا شافعيا. الإمام ابن عبد البر المالكي كان على عقيدة السلف وعلى عقيدة أهل السنة، وكان من الذين ردوا على المتكلمين وكان سلفيا. الإمام ابن أبي زيد القيرواني صاحب المقدمة كان أيضا سلفيا. الإمام ابن ماجشون من أعظم أصحاب مالك كان أيضا سلفيا. الإمام الطحاوي الحنفي صاحب العقيدة الطحاوية كان حنفيا. ابن أبي العز الذي شرح العقيدة الطحاوية كان حنفيا، وهكذا. فقضية أن هذه عقيدة الحنابلة هذا من باب التشويش والتشنيع. نعم، الطحاوي من أئمة الأحناف. لأن هو سؤال مهم، يعني هو طبعا أكثر المذاهب التي قل فيها المتكلمون وقل فيها المعتنقون. وخلي بالك مذهب الحنبلي مش يعني الإمام ابن عقيل كان معتزليا، ظل ردهة من زمانه وفترة من زمانه معتزليا، والإمام ابن الجوزي بيوافق الأشاعرة في كثير من المسائل. فالحنابلة لم يبرأوا من علم الكلام، لكن كانوا أقل الفرق. الحنابلة كانوا أقل الفرق تأثرا بعلم الكلام. ليه؟
لأن الإمام الأشعري اللي هو أبو الحسن الأشعري، الإمام الأشعري رحمة الله عليه كان شافعيا، فتأثر به كثير من الشافعي، فأكثر يعني كثير من الأشاعرة تشدهم على مذهب الشافعي، والإمام الماتريدي كان إيه؟ حنفيا، فكثير من الأحناف تشدهم على مذهب الإيه؟ الماتريدي، تأثرا بالإمام أبو المنصور إيه؟ الماتريدي. لكن الحنابلة كان إمامهم في العقيدة هو الإمام إيه؟ الإمام أحمد. وكثر للإمام أحمد لما تعرض للمحنة وظهرت البدع في عصر الإمام أحمد، فتكلم الإمام أحمد في كثير من مسائل أصول الدين، فكان هو إمام الحنابلة في أصول الدين. أما الإمام الشافعي كلامه في أصول الدين ليس كثير. الإمام الشافعي قطعا كان على عقيدة السلف وأهل الحديث، وكلامه في ذم الكلام والمتكلمين عمدة في هذا الباب. لكن الإمام الشافعي لم يكثر كلامه في أصول الدين، فكثير من الشافعية اتبعوا الإمام إيه؟ أبو الحسن الأشعري، لما الإمام أبو الحسن الأشعري على نجمه برده على المعتزلة ووقوفه في وجوههم، فكثير منهم اتبعوا إيه؟ عقيدة الإمام أبو الحسن الأشعري، والتي كانت عقيدة قريبة من عقيدة السلف، إلى أن جاء بعض متأخري المتكلمين الذين خلطوا ما بين عقيدة أبو الحسن الأشعري وبين عقائد المتفلسفة والمعتزلة، وأتوا بعقيدة هي يعني بعيدة بعدا ليس قليلا عن عقيدة أبي الحسن الأشعري، زي مثلا الإمام الرازي من المتأخرين والبيضاوي وغيرهم من المتكلمين. والحنفية تأثروا أيضا بالإيه؟ بالمذهب الماتريدي. والمالكية كثير منهم على عقيدة السلف، وكثير منهم أيضا على عقيدة الإمام الإيه؟ على عقيدة الإمام الأشعري. خلاص، هذه يعني مقدمات أردت أن أنبه عليها قبل الدخول في الإيه؟ قبل الدخول فيها المقصود. وكما ترون هي كانت مقدمات إيه؟ مهمة، ويعني يكثر السؤال عنها وتشتد الحاجة إليه، تشتد الحاجة إليه.